البرد جميل جميل، البرد البرد جميل. عسلامتكم حبايب قلبي، خرجنا اليوم الشارع التونسي باش نشوفوه في البرد هذايا باش يدفي روحه زعما. هيا معنا نلوجوا على الدفاوين. قل لي انت كتبدا قرسانه وبردانه وتاعبه وجيعانه باش تدفي روحك؟ كانون عربي. اي شوية لبلابي وزغروطه في الاخر. وقاقي وقاقي وقاقي. ماذا بيا يزيد يبرد الطقس. قد ما هو يبرد قد ما اللبلابي خارج قد ما الفلوس داخله. الحمد لله. انت باش تدفع؟ ندفع كان بمليون الكليب. باش تدفي روحك في الشتاء. دفي روحي بالكوفيرته. وشنو اخر؟ ايه ونلبس البرنوس تحت منها. وشنو اخر؟ ايه ندفي روحي بالسخان. انت دافي بال ثلاثة نجوم؟ اكيد ما شنو 100%. تتقروح من برا. لا لا ثلاثة نجوم تدفينا. قل لي في الشتاء باش تدفي في روحك؟ ندفي روحي بال parcours ولا ترى ورينا، ترى ورينا على الطريق. يلا ابعد وسع من غادي وسع او دفا وانزل لي عاد فزيد باش تدفي روحك في الشتاء. بالكانون. ايوا à part الكانون. باللبلابي. à part اللبلابي. بطرنجية. ندفي روحي بال parfum بال مكياج كل شيء. هذيك علاش مبلحسه روحك بكلك؟ يعني صديقنا في الشتاء وفي هالبرد القارس هذا، انت باش تدفي روحك؟ والله الوالد بالمطراك يرحم والديه. كيفاش؟ كل ما ناكل طريحه ندفى. بالله؟ ورسمين. قداش من طريحه تو في الجمعة هذه في البرد هذا؟ البرد هذايا زوز الصباح هذا قبل ما نخرج. خاطر سرد مقطع. وزوز قبل باش نرقد هذاك يزم. موسيقى. كيفاش؟ تغني؟ موسيقى. موسيقى تسخن، موسيقى تبرد. Oh, to feel you again in my best time. يا إلهي معناها الشعب الجزائري جاي يتدفى بحذانا. الله يسلمك. مرحبا بيك. راني نبرد راني نبرد وراني نجوع، أنا كل هرة. في تونس الجوع لا تبرد، عندنا كل شيء، أسعارنا ça va، حكومتنا ça va، السياسيين الكل في ديارنا يسألوا علينا. يا حاجة انتم في الجزائر هكا يسألوا عليكم السياسيين، يجيكم بوتفليقة للدار. إن شاء الله. لا لا لا. السبسي وشاد يبكيوا علينا. ركشك أول ديما الركش. ديما الركش. ركش لها البرد. اللهم صل على النبي. باش تدفي في روحك؟ بالعواطف. كيفاش؟ اموري مريقله خمسة زيت. الحنان والحب كل شيء مريقل. شنو تقول للتوانسه باش يدفيوا روحهم يتشكاو ياسر من البرد؟ يلزمهم يقربوا لبعضهم برشا. ثم في ليبيا عندما ياتي البرد باش تدفي نفسك؟ والله طبعا اكيد ملابس كويسة هيك جابوها. هكا هو الملابس فقط؟ ايه. اين الدمق؟ دمق ضروري طبعا اكيد. و à part الكلام الحلو معناها يدفي؟ يعني كل مدبشه وكهو. معناها الحاجات اللي تدفيك هي المدبشه. المدبشه. فيني انا بحبك انا بحبك. باش تدفي روحك؟ تدفي روحي بالحوايج والماكل بالحوايج والمقرونه السخونه. ça va ماشية الامور؟ مريقله الامور. بالحق دافي دافي على الاخر. مريقله تشوف. صديقنا في الشتاء باش تحس بالدفء. بالشتيح. كيفاش؟ هكا عم جو. يلا خلينا ندفى معاه. امشي امشي يلا نسكن. امشي امشي. اضربني دفاع في الشتاء، هاو دفاع في الشتاء. امشي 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 كيف؟ والله حسيت بالدفاع رسمك عندي بيتو عندي ليلة. يا بنتي هذوكم تاع الناس غدوه هذوك. اما تدفي ولا لا؟ يدفي oui. دوب ما نقرا كتاب ندفع. الفلوس والرفاهية. بالله شو الحاجة الاخرى اللي تدفيك؟ تدفيني مرتي بالحنان بكل شيء تصوري في بالك. فما حاجة اسمها جازوز تعرف شنو هي كي تشرب وسخانه تطلع فوق. اكثر كلمة من المدام تدفيك بصراحة وتبعت لك القشعريره في بدنك. والله كي تعاركني ندفع. تلبس هذوما الكل؟ نلبس هذوما الكل واكثر من هذوما. قول لي شنو الحاجة اللي تدفيك؟ الحاجة اللي تدفيني هو حنانه امي هكا. احنا ندفيو رواحنا بالطن. كيفاش؟ حيدة على اليمين وحيدة على اليسار. يا ريت الحميدة. باش تدفي روحك؟ بالمناني. وكما كنتوا تشوفوا حبايب قلبي التوانسة كل واحد اختار وسيلة تدفئه نتاعو وشايخ بها، واحنا باش ندفيو. دفيني دفيني دفيني.